ماكو واحد اليوم بهذا الوقت، مع احتراماتي لكم، انا جاي اشوف يعني واحد لازم ظهري او يجي يسالني: خويا شبيك؟ من يخر علي البيت يجيني جاري يركض لي ويصلح لي بيتي. والاخر ما يجي. ما يجي. وانت عايشه بهاي الظروف؟ الحمد لله والشكر، احمد الله وشكره. واقفة هاي بنيتي هنا قعدتها وياي همي، لان هم حالتهم تعبانه، رجلها عماله يشتغل. وجايبه كانت بهذا الوليد عملية وما عندها. وجت تبكي، قلت لها: يما انا شو اسوي بيه؟ بقيت هاي الغرفة اعطيتها، قسمتها، هذا نص وبعد غرفة اخشابها سويت لها غرفة ثانية. اعطيتي نسيبك. اي، وانا رهنت هويتي، سويت هاي، سويت لهم حمام، جبت لهم بيبان، جبت لهم تشينكو، ما خليت شيء على حالي لا على مود بنتي لا تبهذل. سالمه. والحمد لله والشكر. عاشتي. احمد الله وشكره. عمرك. الاخت من تقول هو الاخ، بس مع الاسف الاخ ما يعين اخته. الله كريم، المعين الله. ان شاء الله خير. وان شاء الله دمعتك لابا عبد الله.